علاش تقريبا كلشي تالف confused وما عارفش يفرق ما بين الاحساس ديال الحب. وديما كنسولو واش هذا الحب ولا غير الشهوة ولا تعلق. ولكن السر الحقيقي علاش ما بقيناش كنعرفوا هذا الاحساس ديال الحب اللي هو اصلا عندنا حنا بالفطره. حيت من نهار تولدتي المجتمع خرب ليك المفاهيم وعلموك كيفاش تحب، خلاوك ضايع ما بين الكتوبه كيفاش خصك تحب. داروا لك افلام كتكرر نفس قصص ديال الحب، مسلسلات روزاليندا وما جاورهما اللي ما عندهم حتى علاقة بمفهوم الحب. حتى الحب ديالك ولا تالف، هذاك الاحساس اللي كان عندك بالفطرة ما بقاش. تما حبستي تحس بداك الحب الحقيقي ووليتي غير كتمثل داك الشيء اللي حفظوك. والمثير في الامر حتى واحد ما علمك كيفاش تكره. ما كاينش شي كتب ولا افلام على الكره كيفاش تكره الاخر. داك الشيء علاش الاحساس ديال الكره ديالك باقي original. ملي كتكره شي واحد كتحس بها في مصارنك. هذا تيعني ان الاحساس ديال الكره عندك ناضي باقي وادك، ولكن الاحساس ديال الحب ما بقاش pure، ما بقاش واضح. والسؤال ليكم كيفاش نقدروا نتعرفوا على هذا الاحساس ديال الحب الحقيقي؟ جاوبوني في ال commentaire.